2.4 scale division. À 12 va battre, c'est ça? وان كالوري ها السحبه بكالوري واحده عايش عايش قوي يا منير عايش يلا يلا اربعه يلا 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 رجع ايدك للشمال رجع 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 بس يلا منير يلا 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 ما تستعجلش براحتك اجمد
يلا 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 واحد اثنين يلا يلا ما تريحش يلا يلا انزل واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة يلا قوم قوم يلا اطلع ارجع يلا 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 واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة يلا يلا كمان يلا يلا كرسي بيتزحلق يلا يلا منير يلا عاش عاش يلا يا منير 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 ما استعجلش شد السحب بالراحه وجامد في نفس الوقت ايوه شد عليك بقى شد عليك عاش روح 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 لقدام السحب بكلام يا منير مش اتنين ايوه كده لسه لسه السحبه احنا عايزين سحبه واحده يلا يلا يا منير يلا يا منير السحبه واحده يا منير سحبه واحده بكلها يا منير خد نفس يلا يلا يا منير يلا يا منير يلا يا منير انزل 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 يلا بس يلا هنعد يلا انزل انزل يلا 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 يا منير قسمهم فكره واحده ورايح كده واحده ورايح كده لا لا خليهم اثنين خليهم ضرب خليهم يلا يلا واحد اثنين ثلاثه اربعه خمسه اطلع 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 ارجع عادي يلا ما تريحش واحد اثنين ثلاثه اربعه خمسه يلا يا منير ارجع عاش واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة يلا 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 ما تريح عاش واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة قوم قوم يلا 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 يا منير كده أربعة عاش قوي يلا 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 واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة اطلع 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 يلا هما اتنين يا منير اخر اتنين يلا طب يلا اطلع كمان عاش يلا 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 بس مالكش دعوه بالتايم يلا يلا فاضلك 3 دقايق يلا يا منير يلا يا منير اسحب جامد يا منير يلا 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 يا منير عاش قوي يا منير عاش يا منير يلا ثالث ثالث يلا يا منير ايوه ركز والله ركز هنا ولا هنا يلا يا منير يلا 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 واحدة واحدة كمان يلا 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 غلط يلا يلا
انزل بقى نام يلا. اطلع يلا يلا فاضل دقيقة يلا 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 خلاص ورا ورا. عاش قوي يلا. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة اطلع. يلا واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة اطلع. كمان اطلع يلا يا منير يلا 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 منير عشان تخش على البايك يلا يلا ورا ورا. يلا يا منير يلا اطلع كمان كمان بس يلا نطش. ايوه كده يلا خلاص ماشي. يلا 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 40 ثانيه يلا يا مين بالراحه بالراحه. اطلع لقدام اطلع لقدام خالص واطلع يلا يلا عاش. هتجيب يا منير هتجيب يلا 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 20 ثانيه يلا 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 هاني هاني هاني. عاش عاش. كم؟ ستوب خلاص.